السلام عليكم ورحمة الله. كيف الحال شباب؟ شباب، اليوم في معنا كيا سورينتو موديل 2015. السيارة هذه فيها مشكلة، انها احيانا تشتغل وتطفيها ما عاد تشتغل، واحيانا عادي تشتغل، احيانا تتأخر بالتشغيل، احيانا نهائي ما تشتغل. خلونا نفحص السيارة ونشوف ايش مشكلتها. مثل ما شايفين هلا بنجرب اول شي ندق سلف. شايفين ولا شي، ندق سلف كمان ولا شي. فنجي هنا، نجي لجهاز الفحص، ندخل على الماكينة، انتر، ندخل على الريد فولت كود. هنا اعطينا كام شافت بوزيشن سنسور اي انتك سيركيت بانك 1 اور سيجنال سنسور. طيب ندخل على المعلومات الحية. شوف المعلومات تبع الكام. كنترول كام شيفت بوزيشن سيت بوينت. نحن نبغى تبع وضعية الكرنت بوزيشن اوف اكزوست. وهذا حق الانتيك. نحط اوكي لنشوف. الآن ندق سلف نشوف هذه المعلومات هنا ايش يصير فيها. مثل ما شايفين المعلومات ولا حركة. فالآن أنا برأيي شباب، الآن نروح على حساسات الكام ونشوف كهربتون، هل كهربتون سليمة، ونشوف السيجنال اللي يطلعوها كمان، هل السيجنال كويسة ولا لا. فبروح بحط العدة هناك بظبطها ونرجع نكمل الفيديو. الآن شباب نجي نفحص الكهرباء تبع الحساس. المفروض يكون في 5 فولت وأرضي و12 فولت. الآن نجي هنا، ايش عندي هنا عندنا ال5 فولت، تمام. وهذا الوسط أرضي. هذا اللي في الوسط. والآن هذا 12 فولت. اللي في الوسط هو خط السيجنال. الآن الكهرباء هنا سليمة. والحين كمان نجي نشوف نفس السيجنال اللي تطلع. هنا أنا شابك السكوب على انه يشوف السيجنال وقت اللي يعني ندق تتغير الفولتية. هنا يسجل لقطة واحدة. فندخل للسيارة، ندق سلف ونطلع نشوف شو سجل السكوب. هاي دقينا سلف، نشوف هلا ايش شو اللي سجله، السيجنال كيف شكلها. مثل ما شايفين شباب، هاي السيجنال مو مزبوطة ابدا.
الآن ممكن يكون عندنا الحساسات نفسها خربانة، وخلونا كمان نتأكد من الحساس الثاني. نشوف السيجنال تبع الحساس الثاني كمان. نشوف هاي اللي هي نفسها هي السيجنال اللي تطلع هنا ولا سيجنال ثاني. هذا هو ويت الحين بيكون هو هلا بينتظر إشارة لحتى يسجلها. ندق السلف. مثل مو شايفين شباب السيجنال هاي مو مزبوطة. الآن زي ما قلت لكم اما حيكون الحساسات او عمدان الكام نفسها فيها مشكلة، ولكن يعني بنسبة اكبر انه تكون الحساسات، لانه هي العمدان اعتقد صعب يصير فيها شيء الا اذا حدا كاسرها حدا عامل فيها شيء، الله اعلم. الان شباب مثل ما تشوفوا الحساسات القديمة هدول الاثنين غيرناهم، وركبنا الاثنين اللي مستخدمين وحاطين السكوب على السيجنال. خلينا نجرب نشغل السيارة ونشوف الإشارة اللي بتطلع من الحساس. نشغل، اشتغلت فورا. نشوف الإشارة اللي طالعة كيف شكلها. أيوة الآن شوفوا الإشارة. الآن في إشارة، السيارة شغالة تمام. فالآن المشكلة عندنا طلعت بحساسات الكام الاثنين عاطلين. نجرب نشغلها نطفيها ونشغلها كذا مرة. نشوف هذا الكود اللي كان هنا كمان، شوف هل هو ريد فولت كود، نو ترابل كود. شايفين ما عاد في كود لحاله انمسح، الكود الكامل اللي كان موجود. عندنا الحساسين هدول عاطلين طلع، والحمد لله المشي صارت السيارة تمام، قاعدة تشتغل فورا. اذا عجبكم الفيديو شباب يا ليت تشتركوا بالقناة، واللي عنده اي استفسار ممكن يخليه في التعليقات. شكرا لمشاهدتك للفيديو.